السلام عليكم خوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وصباح الخير عليكم. جواتوني دابا الصباح ماشي للجامع، اليوم الجمعة 22 في شهر 8 خوتي. كما كتشوفوا الاجواء مزيونه بزاف، صباح الجو مشمش والريح ما بقاش كما كان هذيك الايامات اللي فاتوا. هانتوما كما كتشوفوا هذا الرياض طابوله، كورنيش طابوله، جاب الدخلة تطوان قدام اوتيل بالوما. الصراحة الاجواء مزيونه بزاف، وجبرتوني ماشي للجامع اليوم الجمعة. الله يقبل علينا ويقبل على جميع المسلمين. الناس اللي ما كتصليش الله يهديهم، الله يهدي ما خلق اخوتي. كما كتشوفوا الاجواء مزيونه، باقي الدنيا عامرة وحرارة تبارك الله. دابا الصباح الدنيا خاوية كما كتشوفوا. اللي كيعجبو اخوتي الفيديوهات على تطوان، كاين فيديوهات بزاف كنزلهم في القناة ديالي، دخلوا تفرجوا جميع الاماكن في تطوان. اللي عنده شي راي ولا شي حاجة يكتبوا لنا في التعاليق. وشكرا بزاف اخوتي، شكرا.